Mes frères, mes sœurs, j'espère que vous allez bien. Voilà l'équipe. الفيديو اللي فات حكينا على كيفاش تشري كاميرا واقترحت عليكم بعض الكاميرات اللي تقدروا تستخدموهم على اساس انكم مبتدئين. فوالا في لا فيديو هذه راح نحكيو كيفاش انت راح تختار لوبجيكتيف تاعك وعلى اي اساس راح تختار لوبجيكتيف، وكي تشري اوبجيكتيف قديم كيفاش تفيريفيه. داكور، تبعوا معنا حتى الاخر. جماعة، في الحلقة اللي فاتت توصيتكم وبقيت نعاود لكم باش تشريو كاميرا جديدة. خوتي في لا فيديو هذه انا نقول لكم في لي زوبجيكتيف ما تشريش اوبجيكتيف جديد، باسكو لوبجيكتيف جديد تلقاه دائما زايد بري. باغ اكزومبل تلقاه زايد على الاقل تلقاه زايد بواحد 1.5 مليون ولا جملين، دونك انت شغل راح تخسر روحك بور ريان. ونعطيكم معلومه انه لوبجيكتيف يعيش بزاف، لوبجيكتيف يعيش من 10 سنين حتى ل 20 سنه، 10 15 20 تسماك شغل كي تشريه حتى راح يدوم لك بزاف، ماشي كيما الكاميرا قادر تشريها تكون خادمه بزاف تفزد لك. لهنا انا راح نعطيكم اهم النصائح اللي تقدر تفيريفي بها لوبجيكتيف تاعك قبل ما تشريه. داكور، اول حاجه يا جماعه باش تفيريفي لوبجيكتيف تاعك هي انك تفيريفيه من برا. تسمى لوبجيكتيف هذا شغل تفيريفيه من برا. هنا تلقى اسكو فيه ضربات ما فيهش ضربات، مغبر ماشي مغبر، فيه لي روتوش، فهمتوني كيفاه. وخاصه فيريفيو اسكو شاب ولا ماشي شاب، باسكو هذه هي اللي تعطيكم المعيار اسكو لوبجيكتيف هذا خادم بزاف ولا ما راهوش يخدم بزاف. ثاني حاجه ديرها جماعه باش تفيريفي لوبجيكتيف تاعك هي انك تروح لهنا، هذا الاطار هذا اللي هنا لي كوتي تاعو. داكور، لي كوتي هذو ليكيب كي تفيريفي اسكو معوجين لهنا ولا ما راهمش معوجين، باسكو كي تجي تركب خطره اخرى ان فلتر ولا تركبوا لهنا تسماك شغل ما يقدرش يركب لهنا، باسكو الحواشي هذو اللي لهنا ولي كوتي معوجين. هذه ثاني حاجه. ثالث حاجه يا جماعه انك تفيريفي هذو اللي لهنا، هذو لي كوتي تاعو من داخل لهنا وين يركب في الكاميرا. لهنا تفيريفي له لي فيس. داكور، لي فيس هذو اسكو مجروحين ماهمش مجروحين، نظاف ماهمش نظاف، باسكو هذه هي اللي تبين لك اسكو لوبجيكتيف تاعك تفتح من قبل ولا ما تفتحش. ثالث حاجه يا جماعه لازمكم تفيريفيوها وتتولهوا منها بزاف هي الزجاجه تاع لوبجيكتيف لهنا من برا. هذه الزجاجه تسمى كيما نقولوا حنا ما راهيش مهمه بزاف، باسكو ميم كي تكون منقوحه والله ما تاثرلكش في لا فوتو. مي بار كونطر الزجاجه كون تكون مقيوسه من داخل لهنا تسمى الكوسي اللي تركب فيه الكاميرا لداخل والله لداخل خلاص في الزجاجات هذوك اللي لداخل لهنا راح تاثر لك على جوده الصوره. لهنا انا نقول لك لوبجيكتيف كي يكون مستعمل ومقيوس من داخل ايفيتيه ليكيب. وباش تفيريفي انت تسمى لوبجيكتيف تاعك من داخل اسكو فيه تسمى ضربات من داخل ولا فيه باغ اكزومبل الندا هذاك باغ اكزومبل كي تكون تخدم انت برا ولوبجيكتيف يخدم في ظروف تسمى قاسيه، باغ اكزومبل يخدم في النو، يخدم في السخانه، يخدم في حوايج كيما هكذا، راح دير فيه ميديتي لداخل. فهمتوني كيفاه؟ لهنا تا واش راح تروح دير تهز فلاش تضربوا لهنا. داكور، ولا تضربوا من برا وتفتح لوبجيكتيف تاعك للاخر وتشوف، تضرب الفلاش وتشوف اسكو تسمى الضوء كي يدخل لك لداخل قاعد يدخل مليح، ما كانش حاجه هكا غبار تسمى بزاف ولا حاجه هكذا. لهنا تلقى لوبجيكتيف تاعك نظيف، والغبار ما كانش اوبجيكتيف ما تلقاش فيه غبار، باسكو كي يكون يخدم تلقى فيه غبار خفيف برك ماشي حاجه كبيره والله، واللي تلقى فيه حاجه كبيره تسمى غبار هذاك هو خادم بزاف. داكور، نزيدو نحكيو على حاجه مهمه، الرينغ تاع لوبجيكتيف يا جماعه. هذو اللي يجيو لهنا تاع الفوكال وتاع الفوكس، هذو لازمك تفيريفيهم مليح اسكو كي يدوروا ما راهمش ثقال ما يكروشيوش ما فيهمش دي بروبلام. لهنا تقدر لوبجيكتيف تاعك تقدر تقول انه نظيف. كاينه حاجه اخرى ثاني لازمك تفيريفيها هي هذه تاع الفوكس لي بوطون هذو تاع مانيوال فوكس واوتو فوكس، لازمك تفيريفيهم مليح اسكو يخدموا ولا ما يخدموش. دونك تروح تركب لوبجيكتيف تاعك في الكاميرا وتبدا تجرب اسكو كي تدور الرينغ يجيب تما يخدم نورمال، كي تبدل الفوكس يتبدل نورمال. لهنا تقدر تقول بلي لوبجيكتيف تاعي راه نظيف ونقدر نشريه، ولهنا راك راح تفيد تما المال اللي كنت راح تخسروا على اوبجيكتيف جديد. دونك هذا واش ننصح خوتي بالنسبه لي زوبجيكتيف. جماعه حكينا تما حنا على لي زوبجيكتيف وكيفاش تفيريفيهم، دركا راح نحكيو على انواع لي زوبجيكتيف. جماعه في لي زوبجيكتيف كاينين زوج انواع. النوع الاول وش هو البرايم.
والنوع الثاني هو الزوم. دونك انت كي باش تقدر تعرفهم وتقدر تفرقهم واش هما، عندك الزوم يكون فيه زوج لي رينغ، يكون الرينغ الاول تاع الفوكال والرينغ الثاني تاع الفوكس، داكور. بالنسبه للبرايم هو يكون فيه الرينغ تاع الفوكس برك، تسمى باغ اكزومبل تلقاه 55 ملم، ما يجيبش تما، ما يزوميش، ما يجيبش البعيد، تلقاه تسمى الرينغ هذاك يخدم غير على الاخر، يخدم غير على الفوكس، داكور. جماعه نعطيكم اهم حاجه لازمكم ديروها تسمى في الحسبان قبل ما تشري اي اوبجيكتيف. لازم تعرف الكاميرا تاعك اسكو فول فريم ولا ابي اس سي. والفول فريم ولا الابي اس سي هذو بربي ان شاء الله ندير لكم عليهم فيديو تفهموهم بطريقه بيان. دونك لازمنا نعرفوا كما قلنا اول حاجه ابي اس سي ولا فول فريم، هذه باش كي تروح تشري اوبجيكتيف على بالك واش راح تشري، باسكو الفول فريم ما يركب على الابي اس سي بصح قادر ما يركبش، مي الابي اس سي محال يركب على الفول فريم، داكور. دونك دوكا نعطيكم اهم النصائح تاع تسمى لوبجيكتيف والنوع تاع لوبجيكتيف. خوتي لوبجيكتيف واش هو؟ لوبجيكتيف قادر يكون عندك لوبجيكتيف اللي يجيب البعيد هو اللي يكون زوم، وقادر يكون عندك اوبجيكتيف يكون زوم بصح يجيب القريب. وكاين اوبجيكتيف كيما كنا نحكيو هو البرايم. البرايم خوتي ما يزوميش، تسمى يخدم حاجه فيكس، داكور. جماعه بالنسبه لي زوبجيكتيف تلقى دائما فتحه العدسه هي اللي تتحكم في السعر تاع لوبجيكتيف. اذا كانت فتحه العدسه تفتح بزاف، باغ اكزومبل 1.5 بالنسبه هذه للنيكون و 1.6 بالنسبه لكانون، تلقى دائما انه لوبجيكتيف تلقاه غالي. واذا كانت فتحه العدسه باغ اكزومبل 3.5 ولا 4 ولا تلقى لوبجيكتيف ماهوش يتم بالسعر هذاك اللي يكون به فتحه العدسه تكون عريضه. دونك خوتي انا نعطيكم لي زوبجيكتيف كيفاش يخدموا، وانتوما بناء على الشيء هذا نتوما اللي تحددوا اسكو واش من اوبجيكتيف راكم حابين تخدموا به. جماعه باغ اكزومبل كي تلقى اوبجيكتيف فتحه العدسه تاعو عريضه بزاف، يعني راح يدخل لك ضوء بزاف وراح يدير لك تسمى بورتري احترافي. دونك انت اذا كنت راح تخدم به بورتري ولا حاجه كيما هكا روح شري لوبجيكتيف اللي يتفتح بزاف، باغ اكزومبل كيما قلت لكم 1.5 ولا 1.6 ولا 2.8. دونك هذو هما لي زوبجيكتيف اللي تلقاهم ملاح للبورتري. اذا كنت انت خويا العزيز حاب تشري تسمى اوبجيكتيف زوم تسمى يزومي لبعيد، دونك لهنا راك راح تشري 55 200 ولا ما باليش ولا 70 ما باليش كدا. المهم تما تا كي تولي راح تجيب لي مليمتر بزاف راك راح تصور بها حاجه باغ اكزومبل ما تقدرش تصورها بوبجيكتيف يكون فتحه العدسه تاعو عريضه. دونك لهنا تروح تشري لوبجيكتيف طويل اللي يكون يجيب البعيد. وهذا النوع من لي زوبجيكتيف يستخدم باش تصور به باغ اكزومبل ما باليش انا حيوان يكون بعيد عليك بزاف، باسكو تا كي تولي راح تصور خاصه الناس اللي يخدموا تما لي دوكيومونتير هذوك والامارات هذيك ما يقدرش يقدم باغ اكزومبل الاسد ولا يقدم النمر ولا، دونك يكون لوبجيكتيف تاعو طويل بزاف باش يجيب البعيد، والله يكون باغ اكزومبل راح يصور في ستاد ما تقدرش تدخل ستاد باش تصور حاجه قريبه، دونك لازم لك اوبجيكتيف يكون طويل. هذه هي. دونك خوتي وصلنا لافين تاع لا فيديو هذه، نتمنى لكم رمضان كريم وعيد سعيد. خوتي ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.